تسلخ لحولي. لكن تفرج فيك يتسلخ مع العلم انني مع العلم انني راه ما كنتش كنقدر نشوفه كيتذبح حيت كنت صغيرة عند بالي كيديروا ايتم كيقتلوا الحيوانات حيوانات داك الشيء. كنعاون ماما في داك الشيء اللي نقدر عليه. كيعجبني نشوي كيعجبني نشوي بولفاف من بعد واحد شويه الكفته وداك الشيء. انا من عشاق الكفته كتعجبني الكفته في الحولي ما كناكل لا مفور لا الراس لا والو كناكل غير الكفته ولكن كنتفرج كنتفرج في الناس كياكلوا وانا كندير ريجي. الله يعطيك الصحه ميرسي. كنوجه تحيه كبيره لجيش تيسكاتي كاملين فين ما كنتو. كنتمنى دائما نبقى في المستوى اللي يليق بكم. وانتم جمهور كبير وكل شيء عارف هذا الشيء. كنتمنى يبقى بيناتنا هذا الحب ويزيد يكبر ويعلى ان شاء الله. وكنقول لكم عيد مبارك سعيد باش ما تميتوا ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا. كنموت عليكم.